سألنا كل السوريين يا شعبي بتحبوا مين؟ ردوا بالصوت ملايين، ما بدنا إلا بشار، رح ننتخبك يا بشار. بدنا نحكي بدنا نقول، بدنا أبو حافظ عاطول، والشعب السوري مسؤول وبيعرف مين بيختار، رح ننتخبك يا بشار. الشعب السوري ايد بايد نعمر سوريا من جديد، غير قائدنا ما منريد، اسدنا رمز الاحرار، رح ننتخبك يا بشار. الجيش السوري وين ما كان هو.